نتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير وفي صحة جيده، هما هادوك كل شيء بخير وعلى خير. المهم انطلاقا من التصويره المصغرة اللي داير لكم في الفيديو، نظن راكم عارفين اليوم علاش غادي نهضر. المهم اليوم جيت نهضر على السعد المجرد اللي كيتضامنوا مع بزاف ديال الفنانين وبزاف ديال الممثلين بخصوص هادشي اللي راه وقع له. حسب ما سمعنا قال لك عطاوه سيدي 6 سنين ديال الحبس. 6 سنين علاش؟ حيتاش وقع له واحد الغلط مع واحد الانسانه فرنسيه، كانوا في واحد الليلة سهرانين في واحد السهرة. المهم وقع واحد الغلط، هي بخاطره اصلا، هي قالتها في المحكمة، قالت لهم بخاطري مشيت معاه، يعني تقابلنا مثلا قبولات شوية ديال الويسكي، نشطنا شويه. قال لك ما كنفطنش سيدي براسي حتى كنصيب السيد كيدخل لي الخصوصيات. قال لك انا داكشي ما بغيتوش، يعني تعدى عليا جنسيا. ومع العلم انه واش اللي كيتبادل القبولات، واش ديك الساعة كاين شي حاجة عندهم هما داكشي عادي، حتى راه كتبادل القبولات. المغاربة راه مور القبولات راه كاين شلا قبولات اخرين عاوتاني. قال لك واش هما قضاو داكشي عاوتاني بزاف، هو اللي صرح قال لهم انا يعني دوزنا واحد المدة طويلة، قال لهم بالتالي كنا سكرانين تصبنا راسنا درنا اللي درنا. واش الشيء كيبان لينا ماشي هذا هو الموضوع نهائيا، حيت هو قدم له مليون دولار، يعني مليار مغربي، فلوس مغربية مليار، وما بغاش. والناس ديال الدول العربية، رؤساء الدول العربية قدموا له فلوس، حتى هي عطاوها الفلوس، عطاوها عاوتاني كثار. حكيمي مسكين عطاته هو، عطاها مليون دولار واتصل بهم وهضر مع داك المحامي ديال سعد المجرد، بغى يتدخل، ولكن ما كاين حتى شي حاجة. يعني هادشي كامل اش كيرجع؟ كاين سبب واحد وهو العلاقات الدبلوماسية ما بين المغرب وفرنسا اللي راها كاينه حاليا، اللي متوترة. فرنسا راها تابعه الجزائر وكنحرض الجزائر علينا، والجزائر عاوتاني نايضه مع مروينه مع المغرب، والمغرب رجع هو السبعة افريقيا حاكم الذروة، ما كاينش اللي حيدو. فرنسا دابا دايرنا التشارج، ما صابت باش تشدها، مشات لنا سعد المجرد عطاوها دابا 6 سنين الحبس. المهم حنا كاملين كنضاونوا مع السيد هذا، نتمناو ان شاء الله يطلقوه ولا يعاودوا يديروا معاه التحقيق وتكون شي حاجة ان شاء الله وحده اخرى. وكنأيد كاع الممثلين وكاع المغنيين اللي تضامنوا معاه، راه بيناتهم بزاف، منهم زهير البهاوي، منهم كاين المهم شلا مواقع التواصل الاجتماعي. وانا في هذا الفيديو هذا بغيت غير نعبر على شوية ديال المشاعر، واخا داك الممثل الصراحة ما كنتمزقلوش بزاف، ولكن كيبقى في الدور وكيبقى ولد البلاد، ولد البلاد وقف في شي دولة اخرى خصك تعاون توقف معاه، ولا بغير فيديو صغير normal. المهم هذا الفيديو عارفو ما غيدير والو، ولكن هي حاجة طبيعية. المهم نهضروا عليه عادي. هما كي كنوقع لهم، هما كيدخلوا عندنا شي واحدين عرفتي شي كيديروا لنا الروينه في البلاد، وملي كيوقع غير المحاكمة ديالهم ما كنحاكموهمش هنا في البلاد، كيديوهم ليه. حتى حنا دابا داك السيد الصراحة الله تحاكم عطاوه 6 سنين، هو يجيبوه لنا السيد محمد يدوز الحبس ديالو، بدل كان غيدوز داك 6 سنين يدوز هنا في المغرب بلادو normal، ماشي هي يدوزها في فرنسا. هادشي كامل انا قلت لهم راه يرجع غير على العلاقة الدبلوماسية اللي نايضه حاليا، يقدر من بعد يكون شي قرار. هذا ما كان، وهذا الموضوع اليوم هذا فاش هضرنا. وخلي الاراء ديالكم، وخطيونا من داك الناس اللي كينتقدوا يبقى يقول لك حق هذاك راه صالح، سواء ما صالحش، اللي صالح اللي قبيح واللي ما قبيح، كربيه ربي سبحانه وتعالى هو اللي كيعلم به. يقدر هذاك يكون يبان لك كيغني وكيدير الغنى حرامية وداك الشيء كامل، ولكن يقدر تساوي من الداخل ديالو واحد النفسية عاوتاني كيبغي الله سبحانه وتعالى. تفرجوا غير الفيديوهات ديالو، راه كاين شي فيديوهات كيقرا فيهم القران، كاين شي فيديوهات كيهضر فيهم كيما هكا على الله، كاين شي فيديوهات عاوتاني كيغني فيهم، راه كلشي كيغني. حنايا اللي مسلمين حتى كتكون ماشي بوحدك كتلقى الا تمزق، كتلقى غير تمزق اللي كيتولد. المهم خليونا الاراء ديالكم في الكومونتيرات، واش نتوما مع هذا السيد ولا ضدو، واش هادشي اللي كنقول فيه معقول ولا لا علاقة له بالمعقول. ونشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو لي فراسكم، واللي وصلت حتى لهنا دير معاك like، ما خسر والو واخا ما كنتخلصوا من حتى شي وحده. المهم غير شجعنا وخلي شي commentaire باش نعرفك راك دوزت من هنا. وتحياتي كاع على اللي كيديروا commentaire، راكم محسوبين وعارفكم واحد بواحد، وشكرا. وبارطاجيو الفيديو اللي بغا يبارطاجيه يدعمنا يعاوننا شوية نطلعوا les abonnés داكشي، واللي دخل شاف الفيديو ما ديرش abonner دير abonner. وتحياتي لكم وشكرا.